صباح الخير او مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتشوفوني فيه. هقدم 8 افكار لوجبة الفطار، فطار صحي بدون عيش. بس قبل ما ابتدي الفيديو، لأول مرة تشوفوني، انا اسمي نور، بحب الاكل الصحي وهدفي التشجيع على حياة صحية واكل صحي. متنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبتدي. بلاقي اسئلة كتير على الجروب محتارين يفطروا ايه. هقدم لكم 8 افكار لوجبة الفطار، فطار صحي بدون عيش بدون خبز، عشان ما نحتارش نفطر ايه. معلومات مهمة جدا لإنقاص الوزن. نهتم دايما بشرب المية، كل ساعة نشرب كوب ماء، مهمة جدا. المية بتعلي الحرق، مهمة جدا لإدارة البشرة وكمان شعرنا. في حاجة اسمها الجوع العاطفي، نشغل وقتنا وما نسيبش نفسنا ان الاحساس ده يسيطر علينا. نشرب مية، الاحساس ده هيروح. الجزء ده مهم جدا نركز فيه كويس. اشارات المخ الجوع والعطش متشابهة، احيانا نحس اننا جعانين نشرب مية، الاحساس ده هيروح لانه احساس وهمي. مهم جدا نشرب 3 لتر ماء باليوم. ده غير ان عملية تكسير الدهون في جسمنا محتاجة مية عشان تتم، فبالتالي قلة شرب المية بيبطل معدل الحرق، مش حرقنا هو اللي بايظ زي ما بشوف في التعليقات. وكمان النوم مهم جدا، ننام بدري وما نسهرش، لان السهر بيلخبط هرمونات جسمنا وهيرفع هرمون الكورتيزول، ده بيزود النهم من الكربوهيدرات والسكريات. كمان هرمون الجوع بيزيد، هرمون الشبع بيقل، بيأثر على مقاومة الانسولين، قابلية تخزين جسمنا للدهون عالية بالليل. ننام بدري. ما تنسوش تشربوا 2 فنجان قهوة سادة باليوم. وكمان الرياضة دي شيء اساسي، بتعلي الحرق وبتشد الجسم عشان ما يحصلش ترهلات. وكمان الرياضة بتظبط المود وبترفع الهرمون المسؤول عن السعادة وبتقلل التوتر. ما تنسوش لايك لو عجبكم الفيديو، كومنتاتكم الحلوة بتشجعني جدا استمر. يلا بينا نشارك مع بعض وجبات الفطار. لو عايزة وجبات فطار صحية وتساعدك على التخسيس وكمان تكون مشبعة، تابع الفيديو. اول وجبة معانا مكونة من بروتين زائد دهون صحية زائد خضار. هنعمل بيض اومليت. الطريقة: 2 بيض، هنضيف عليهم رشة ملح، رشة فلفل اسود، رشة شطة، زائد 2 معلقة كبيرة حليب. هنخفقهم كويس بالشوكة. هنضيف طاسة تيفال على نار هادية. هنضيف الدهون الصحية، انا هنا استخدمت زبدة بلدي معلقة صغيرة، هنضيفها في الطاسة وننزل بالبيض ونتابع السوا. مكونات الطبق: 2 بيض اومليت زائد خضار، اي خضار متوفر. هنا متوفر خيار، ربع ثمرة طماطم، خس، زائد 2 زيتون، وبألف هنا وشفا. مكونات الوجبة التانية: 2 بيض مسلوق زائد خضار، المتوفر هنا خيار زائد ربع ثمرة طماطم زائد شبت. الدهون الصحية هنا موجودة في صفار البيض، وبألف هنا وشفا. مكونات الوجبة الثالثة: بيضة مسلوقة زائد 50 جرام جبنة قريش زائد خضار، المتوفر هنا خيار زائد فلفل اخضر حار. الدهون الصحية هنا في صفار البيض، وبألف هنا وشفا. مكونات الوجبة الرابعة: بيض اومليت بالفلفل الالوان زائد خضار، الخضار المتوفر خيار زائد فلفل اخضر، الفلفل الاخضر الحار بيعلي الحرق. مكونات البيض الاومليت: 2 بيض، هنضيف عليهم رشة ملح ورشة فلفل اسود، هنقطع عليهم فلفل الوان قطع صغيرة ونضيف عليهم ونقلبهم بالشوكة. هنضيف طاسة تيفال، هنضيف فيها معلقة صغيرة زبدة بلدي او زيت زيتون، وهنضيف فيها البيض ونتابع السوا، وبألف هنا وشفا. الوجبة الخامسة وجبة متكاملة مكونة من 2 بيض مسلوق زائد خضار، المتوفر خيار، الكارب هنا بطاطس مسلوقة. كنت نزلت فيديو عن فوائد البطاطس والبطاطس والدايت، هتلاقوا كل الاجابات عن البطاطس والدايت. هسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف. طريقة البطاطس: حبة بطاطس صغيرة مسلوقة ونهرسها بالشوكة ونضيف عليها طماطم وفلفل اخضر، وبألف هنا وشفا. الوجبة السادسة وجبة عالية البروتين، مكونة من بروتين زائد دهون صحية زائد خضار. بيض اومليت بالفلفل الالوان وشرائح الطماطم زائد جبنة قريش زائد خضار، المتوفر جرجير زائد فلفل اخضر حار. الوجبة السابعة وجبة متكاملة مكونات الوجبة: 2 بيض مسلوق زائد حبة بطاطس مسلوقة زائد خضار خيار وجرجير، وبألف هنا وشفا. الوجبة رقم 8 والوجبة الأخيرة وجبة متكاملة مكونات الوجبة: 2 بيض مسلوق زائد ثمرة طماطم زائد حبة بطاطس متوسطة مسلوقة بدون أي إضافات زائد خضار، المتوفر خيار
1 تمر طماطم صغيرة زائد بقدونس، وبألف هنا وشفا. البيض مهم جدا في وجبة الفطار، بيحسس بشبع لفترة طويلة. الدايت مش حرمان، الدايت اكل صحي. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. اشوفكم ان شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد. ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. دمتم بصحة وعافية.